ابني كتير عنيد، ما بيعمل إلا اللي براسه، حاولت معه بكل الطرق ولا أسلوب نفع معه. السؤال يلي حير جميع الآباء والأمهات ويلي مستحيل يمر يوم ما يوصلني مئات المرات، هالكائن يلي جنن أهله كيف ممكن نتعامل معه ونرتاح؟ رح نتكلم بهذا الفيديو عن الطفل العنيد، شو سبب عناده وكيف نتعامل معه بهدوء مع أمثلة واقعية وتطبيقات عملية تساعدكم، وشو الأشياء أو الأساليب يلي عم تتبعها معه وتزيد عناده لتبتعد عنها وتتجنبها وترتاح وتبني علاقة تريحك معه بكل مراحله. حاولوا كتابة أهم النقاط لترجعوا لها وقت الضرورة وتعرفوا وين الخلل وتعالجوه مباشرة. اليوم بدي ناقش موضوع الطفل العنيد من زوايا تانية بعمق ووعي أكبر لتوضح عنا الصورة من كل جوانبها ويسهل التطبيق. هل فعلا في طفل عنيد؟ وليش أولادي يلي المفروض زينة الحياة الدنيا عم شوف منهم الويل؟ وهل هالصفة يلي بطلقها على طفلي وبوصفه فيها كلمة مكررة سمعتها كتير من غيري وإلها علاقة بالوعي الجمعي ومفاهيمنا المغلوطة عن التربية وعن الأمومة والأطفال يلي عم نتوارثها بدون ما نحللها ونفكر فيها؟ ضروري نعرف أساسها ونعالجها لنرتاح. خلونا نتفق من البداية إنه لا أسلوب الضرب نفع، لأنه عم بيرجع يكرر نفس الأخطاء ولا الصراخ، ولو نفع هالأسلوب وهو صغير وخوفه بس يكبر ويقوى رح يتمرد أكتر وتكون هون خسرت علاقتك فيه. أول شيء رح وضح ليش ابنك عم بيعاندك. أساس المشكلة وبدايتها لما يكون الطفل صغير الكل فرحان فيه، بيضحك، شو ما بيقولوا له أهله بيعمل، ارفع إيدك، نزل إيدك، ماشي على كيفهم. بيكبر شوي بصير عنده رغبات، احتياجات طبيعية لنموه، بده يكبر، يتعلم، يختار، يثبت وجوده ورأيه. ردة فعل الأهل الغلط وتعنيفه بالمكان الغلط بدون وعي ومعرفة إنه هالشيء اللي عم بيقوم فيه طبيعي بخلوه يدخل معهم برحلة العناد، واستمرارهم على هالأسلوب وتعنيف إصرارهم على رأيهم بالقوة غالبا بيكون السبب. ونقطة كتير مهمة وضروري تركزوا فيها، هالأسلوب بيكون السبب لضعف شخصيته ومشاكل اضطرابات نفسية ويلي للأسف تستمر معه طول عمره، والسبب الأساسي لها الأهل نفسهم. النقطة المهمة يلي بدي أكد عليها قبل ما أدخل بالنقاط، لما تلاحظ بدأ ابنك يعاند ويفرض رأيه وشخصيته افرح. نعم افرح، لأن الطفل العنيد صح له أسلوب خاص بالتعامل بس بيكون أفضل بكتير من غيره من الأطفال، لأنه طفل ذكي قيادي شخصيته قوية، صعب حدا يعتدي عليه أو ينقاد وينحرف بكبره. كتير ضروري تعرف كيف تعدل السلوك وتقاومه بدون ما تهدم شخصيته. فأهم سبب للعناد هو تدخل الأهل بكل كبيرة وصغيرة وفرض رأيهم والنقد الدائم. اسمعوها مني، خلوا طلباتكم وأوامركم للأشياء المهمة يلي ضروري تناقشوا فيها ويلي بتأثر على مستقبل. لما يكبر ويوعى بصير عم يتقمص شخصيتكم واسلوبكم وطريقة معالجتكم للامور. طول النهار ما بيسمع الا لا، ما في، صراخ، فرض الرأي، فبتكون ردة فعله انتم بتقولوا لا وانا رح اقول لا. الاهل يلي ما عندهم مرونة بالتعامل وانا كلمتي يلي لازم تمشي وبالقوة والتسلط والعنف، اكثر الاهالي يلي بيعانوا مع اولادهم بمشكلة العناد والعصيان وعدم سماع كلامهم. ابنك بشكل او باخر مراية عنك، انعكاس لإلك. فالقاعدة من الاخير، الام العنيدة او الاب العنيد اولادهم اكثر الاولاد عناد ومشاكل وتمرد معهم. وعلى فكرة مفهوم المغلوط انه وراثة ما لها علاقة بالوراثة، بس هالطفل من وقت ما عرف اهله عم بيشوف تصرفاتهم ويطبقها، وللاسف التطبيق الاول على اهله. المشكلة بهالموضوع انه خسارة ابنك بصغره وعدم بناء علاقة جيدة معه رح تدفع ثمنها غالي كتير بكبره. خلص العلاقة مو صحيحة، خاصة بفترة المراهقة، يورجي اهله العجب وكل شيء بيطلبوه اهله بصير بده يساوي عكسه، بس كبر راس وانتقام من اهله. ومن اسباب العناد تنفيذ رغبة الطفل عند عناده، يتعود انه نهاية عناده رح تسمح له. فالمسألة عنده مسألة وقت، فلا تدخل معه بنقاش متوقع انك رح تستسلم نهايته. صدقوني اولادنا اذكى مما نتخيل، بيعرف يتعامل معك باسلوبك، بيعرف نهاية عناده تنفيذ طلبه. يعني لما تقول لا وبعد ساعة من الجدل والضرب والصراخ واصراره على رأيه وتعطيه اللي بده اياه مشان تخلص منه، حفظ هذا هو اسلوب الناجح معك، فبصير بكرر دائما قبل كلمة لا فكري فيها، لان المفروض لا ما تتغير، فلا تستخدميها الا بالضرورة والاشياء المحرزة، واختصري على حالك الموضوع. كيف اتعامل معه؟ الطفل العنيد يلي شخصيته قوية الذكي له لغة خاصة ومفاتيح، اذا عرفتها اختصرت كل مشاكلك معه وما بتشوف عناده. اساسا هالصفة نحن بنرسمها باولادنا وبننميها عندهم. النقطة الاولى بدي اطلب منكم تكتبوهم عندكم، لا تحاول تعطيه اوامر او تفرض رأيك عليه. كبر له حق يختار، شاركه القرار.
اعطيه خيارات، خليه يتوهم انه هو يلي قرر واختار، مو غصب من عنه وبالاجبار وبالقوه. يعني اذا لقيتي خاطره بشيء يلبس شيء معين، انت الكبير الواعي مو هو، عادي يلبس اذا هالشي بفرحه. نحرز هالموقف ينضرب يتعنف مشان شو؟ خلينا نكون واقعيين، يلي بناكل همه وبنحسب له حساب الناس ونظرة الناس أكثر من الطفل نفسه. كم طفل انضرب مشان صورة بدهم يصوروا إياها أهله، كم طفل انمنع من اللعب والاكتشاف والحركة وممارسة حقوقه الطبيعية يلي أساسية بتكوينه بنفس أهمية الأكل والشرب النمو الصحي، بعد ما يكسروا شخصيته وتضعف ثقته بنفسه ويواجه كل المشاكل بحياته من تنمر واعتداء الآخرين عليه، بصير الأهل عندهم قلق خوف عليه. كيف بدنا نقوي شخصيته؟ ضاع الولد أو البنت لا عارفين يتصرفوا، بيكبر معهم مشاكلهم النفسية. والله ما مرت علي جلسة استشارية إلا بعد الحوار المطول وسماع المشكلة يلي عمرها سنين من الألم والتعب المستمر مع الشخص، جذرها الأساسي والسبب الأساسي من وراها الأهل نفسهم اللي كبر وتزوج وأخذ معه مشاكله لحياته الزوجية ولتعامله مع الزوج أو الزوجة والأولاد. وإذا فكرنا أكثر بالقصة لجهل الأهل بطريقة التعامل معه، ذكي ابنك أو بنتك، اتركيه ذكي، احكي معه، ناقشيه، اسمعيه، لا تضربي على الطالعة والنازلة بسبب وبدون سبب. لما تحس حالك مضغوط ومتضايق ابعد عنهم، مو ذنبهم. والله كل ظلم أو تعدي عليه ليرجع لك بمشاكل وتعب بحياتك، لأن عم تعتدي على حقه. لا تخلص من مشكلة تدخل بغيرها. لا تقول أولادي وأنا حر، أولادك أمانة عندك، بقدر حرصك على هالأمانة بقدر استحقاقك لأولاد بررة يريحوا. المبدأ محتاج شوية مراجعة لسلوكياتنا، مو سلوكيات الولد. يعني الولد لما ينط ويلعب وانت عندك ضيوف بالبيت، صدقيني هو أهم منهم. يلي عم يعمله طبيعي وصحي جدا بالنسبة له. الطفل اللي بيحاول يكتشف ويجرب قمة الذكاء، لا تكوني السبب بتعطيه الموهبة منحها له رب العالمين لأنك مو فاضية، لأنك مشغولة، لأنك نظفتي البيت. صدقيني مع الأيام تركيزك شوي معه بيريحك كتير بدراسته، بنموه، بمراحله بشكل عام. خايفة عليه بعدي عنه الأشياء يلي ممكن يأذي حاله فيها. مسك كاسة وبده يلعب بالمي، عقله ومورجيه هالأمر قمة السعادة. بدل ما تصرخي عليه وتخليه يرجف ويصير يتأتئ بسببك، تخليه لعقله شوي. اسأليه بدك تلعب بالمي؟ تعال أعطيك كاسة كرتون بلاستيك، خليه يلعب فيها شوي. يا الله قد بتكوني فرحتي، وخاصة إذا لعبتي معه وضحكتي بتكوني عم تبني علاقتك معه وبترتاحي معه كتير مع الأيام. مين عندك أهم منه؟ كنت مرة بمكان عام وهالقصة من سنين بس ما بنساهم، يلي كانت من أحد الأسباب يلي فكرت أحكي عن الأطفال وحاول يكون سبب بالتغيير من شدة ألمي بهالموقف. كنت بمكان عام، بنت عمرها تقريبا أقل من سنتين واقفة على كرسي، سحبت كاسة العصير فوقعت الكاسة من إيدها، أخذتها الأم وراحت على الحمام. وصدفت بعد شوي إني أدخل الحمام وشوف البنت أكلت ضرب على جسمها، علام إيدين أمها على كل جسمها. ما بنسى هالمنظر، والبنت بتبكي والأم بتمنعها من البكي وبتضربها على وجهها. رح ننسأل عنه. والله الكائن المستضعف يلي بين ايدينا حقه كبير عند ربه يلي خلقه. والنقطة الثانية تقليل كمية الطلبات والأوامر واختيار الوقت المناسب لطلبك. يعني شفتيه تعبان نعسان عم يتفرج على شيء مستمتع عم يلعب، قدري الموقف. هل أنا إذا كنت بمكانه وحتى طلب مني رح أكون سعيدة بطلبه؟ شوية حكمة للقصة وذكاء من الأهل ومرونة، وخاصة الطلبات المعقدة. أنت بالنسبة لإلك بسيطة، بالنسبة له مستحيل يحفظهم. وإلا ما ينسى كم طلب، مو لأنه عنيد وما بيسمع. بنشوف أولاد كتير لما بيكونوا عم يبكوا لما ينضرب ما بيكونوا فهمانين سبب ضربهم، بس بترجمها أمي ما بتحبني، أبي ظالم، فبيكره أهله وبيتمرد عليهم. والنقطة الثالثة وضح سبب طلبك. لا تحاول تفرض رأيك عليه بدون ما تشرح سبب طلبك. اتبع معه أسلوب الحوار وتوضيح الأسباب. هالأسلوب إذا تعود عليه بصغره بيريحك لبعدين. وآخر وأهم نقطة امدحه. امدح أي سلوك ولو كان بسيط جدا، اشكروا عليه، حسسوا بإنجازه. لا تكونوا من الأهل يلي بوصلوا أولادهم لقناعة أهلي شو ما عملت ما بيعجبهم ولا بيقدروا، فبيكون السبب ليعمل يلي براسه، لأن النتيجة واحدة، هي مو طايقيني وشو ما عملت بيبهدلوني. خدها قاعدة، كل ما مدحته زادت مواقفه الإيجابية معك ليسمع هالاهتمام والمدح منك. والعكس صحيح. نحن الكبار قديش بتفرحنا الكلمة الحلوة، الاهتمام، الابتسامة، أحيانا بتنسينا ألمنا. كيف الطفل يلي عبارة عن كتلة مشاعر وأحاسيس. فالقاعدة الأساسية
افهمه ليسهل عليه فهمك وسماعك، والطريقة الأسهل والأسرع والأريح قبل ما تتصرف أي تصرف معه فكر ل10 ثواني لو عمل حدا معي نفس الموقف كيف رح تكون ردة فعلي. عامله مثل ما بتحبي عاملك الآخرين، طريقة الكلام، نبرة الصوت، نظراتك، ردات فعل أولادك زرعتك بهالحياة، بقدر اهتمامك فيها بتحصد ثمارها والأمر راجع إلك. وبالنهاية برجع بذكر إذا بتواجهك أي مشاكل مع أولادك في عنا بالأكاديمية دورات خاصة في التربية، دورة طرق بناء العلاقة المميزة مع الطفل، دورة صحة الطفل النفسية، كيف بجهز طفلي لدخول الروضة وغيرها من هالدورات يلي بتساعدك خطوة بخطوة مع تطبيقات عملية لتعرفي وين المشكلة وتعالجيها. رح أترك رابط الأكاديمية تحت الفيديو مع روابط صفحاتي على السوشيال ميديا لتصلكم خطط وأساليب بتساعدكم إن شاء الله. جعل الله بيوتكم آمنة سعيدة وأسعدكم بأولادكم بررة صالحين. شكرا على المشاهدة وألقاكم على خير في الفيديو القادم.